انا وقفت التاكسي شبك وين طالع؟ عفوا؟ شو عفوا؟ كيف بتحكي معي؟ قلت له مين وقفت؟ اطلعي انسه اطلعي، انت اللي وقفتي. مين الاخ؟ كيفك حبيب؟ على الطابيات الله يخليك. معلم الانسة وقفتني شباب. حبيبي انزل. اطلعي انسه اطلعي. ما بطلع لينزل هو. اطلعي شو بدك منه اطلعي. بعد اذنك معلم. اطلعي بوصلك حبيبتي، عفوا بوصلك يا انسه و